رح فتح. شو مشان انا فوق ناطرتك مشان نعمل معك السين؟ سارة انا بايفال. سارة ما تتدخل انت، خليكي خرسانة على الاخير. سارة انا بايفال، شو عم تعملي؟ شو مشان ما انا سارة انا بايفال، انا بايفال، ما قاعدين فوق. والله شو؟ سارة انا قاعد بايفال. ليان شو بتخص لك كنت تعمل معك هذا السين؟ ايش مالك؟ انت بتعرفي شو في بيني وبينك، ما فيني نزلك معي لا تتدخلي ابدا. عيب حبيبتي، مو عيب، مو عيب. انا قلت لك اذا السين بينعمل مع وحده ثانية غيري رح انسى اني اخربه. سارة اطلعي لبرا، اطلعي لبرا، اتركيني كمل ايفالي. بدكم مشهد حب؟ هاي مشهد حب. أحبك أكرهك أسيبك أندهك أعلق نفسي بيكي ولا فيكي أضمك أبعدك أسيبك أندهك أعلق نفسي بيكي ولا فيكي حاجات كتيرة بحسها وأنا بين إيديكي، كتير بخاف منك وكتير بخاف عليكي، لا القرب مرتاح له ولا البعاد أقدر عليه. أحبك أكرهك أسيبك أندهك أعلق نفسي بيكي ولا فيكي إحساس غريب جوايا مش من إيديكي، كتير بخاف منك وكتير بخاف عليكي، لا القرب مرتاح له ولا البعاد أقدر عليه. وحياة امي ريتني اقدمها اذا بدكم. فكر عن جد بدي يصير يسأل عن جد. وحياة امي كثير حلو، احلى من ما كنت عم بتغني فوق. بقول لك ان شاء الله اعدم امي اذا بدك. طب تعي ما بننزل انا وياك. طلعنا فوق. طب خليكم.